السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نقولوا اول حاجة بسم الله على بركة الله، ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. نقول لكم البنات شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وعاد على الكلام الطيب اللي خليته على كل حاجة. والله راه كلمة شكر كيف ما كنقول دائما وكنعاودها راه قليله في حقكم، والله لا يخطيكم عليا، الله يكبر بكم كيف ما كتكبروا بيا. ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذا نهار جديد، فيديو جديد، نهار اثنين ان شاء الله الرحمن الرحيم. قلت هكا البنات كيف ما كنت لكم، يعني كنت وعدتكم بكل نهار فيديو، لكن خصني راه الظروف راكم عارفين كلشي راه خبر في راسكم. هادشي علاش ما حطيت شي البارح. صافي هنا اختي اول حاجة هاد النط هي الاولانية، درت فيها هاد الرغيفات هادو عجنتهم البارح بالليل، درت فيهم شوية ديال الزرع وشوية ديال الفورص، كيجيو زوينين. دائما نصيحة والله الا اللي غنصحكم بحال ما هكا، الرغايف المخمار كلشي عجنوه بالليل وخليوه غطيوه في الصباح عاد كتستعملوه العجينة، كتلقاو ديك العجينة والله لا كتلقاوها زوينة زوينة، وكيكون داك رغيفه احسن من العجانه، احسن من كلشي. يعني هذه والله اي وحده هكا بالنسبة للبزينات الصغار المبتدئات دائما خلطوهم. انا كيف انا هادو غير خلطتهم اختي بيدي كيف ما وريت لكم في ديال المخامر، غير هادو كتكون عجينتهم ثقيلة، المخمار كتكون عجينته خفيفة. غير خلطتهم بيدي هكا وخليتهم غطيتهم بالبلاستيك، درت فوق منهم زويف هكا في البانيو، خليتهم في الصباح اختي لقيتهم واجدين، كيجيو عرفتي ما شاء الله ما شاء الله، كيجيو من داكشي الرفيع. صافي هنا اختي بديت بهم هما الاولى، حطيت القهيوه، عمرت بريد ديال اتاي وحطيت القهيوه وحطيت الحليب هكا يفيضوا، نوجدهم على ما كلشي غادي هكا الحمد لله نوجدوا نفطروا كاملين. كيف ما كتعرفوا العطلة هذه كنا مجموعين في الدار، على ما يفيقوا للدار وبنياتي وكلشي الحمد لله، نقولوا اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزاول. ولكن هذه البنات والله الا ديال الرغيفه عجنوها بالليل غير تكون العجينة قاصحة، غطيوها في الصباح تلقاوها واجدة. بالنسبة للاخوات اللي كانوا سولوني، واحد الاخت كانت قالت لي على هذا المرايات ملي كنتي خديتيهم، غنجاوب انا دابا. ضحى فين كنا قيدنا البارح؟ جيبها بنسي انا غنجاوب اختي. كنت بالنسبة للمرايات قالت لي ملي خديتيهم، خديتهم اختي راه كيكونوا في عند هذا الا كنتي في سله جديدة، داك السيد اللي نعم السلة ديال الصابون، السائل ديال التصبين، هذا غنديروا ليه فيديو بوحديتو باش نديروه. قلت لك بالنسبة لدوك المرايات خديتهم اختي الا كنتي في سله جديدة غادي تمشي عند داك السيد اللي كنت هذا صورت لكم داك النهار، فين كاين مول البال، فين كاينه المقاطعة، كدوري على يدك الشمال راه كاين واحد مول الماعن تما كاين، راه هو اللي خديتهم من عنده اختي، راه كاينين كيبيعوهم بثمن مناسب، كيبيعوهم يعني ثمن رخيص بزاف. بالنسبة للسائل ديال الصابون انا اختي غادي نشارك معكم، راه كنت قلت لكم راه كاين produit ديال ماكينة التصبين، انا نشارك معكم، ولكن اختي ما صدقلياش، ما بغيتش نشاركو، يعني صبنت به مرة وجوج وثلاثة، ولكن اختي ماشي ديال بينا نشاركو معكم، خليته هنا اختي كيف ما شفتوا معاونين الحمد لله، كلشي اليوم عطله، كلشي دخل الكوزينة ما شاء الله عليهم، الله يحفظ لكم وليداتكم ويحفظ لي بنياتي يا ربي. كل وحده شنو كدير، ضحى خليتها كتصايب الرغيفه الرفيسه، ديك الرغيفه اللي تحت اللي بقات لي الصباح ديال العجينة اللي كنت عجنت. صافي اختي هكا خليتها، حيت قلت صافي شنو غندير الغدا، قلت الرفيسه هاد الوقيته ديال البرد يعني هادي وقتها. درت اختي الرفيسه، الكيك هذه اللي كنت غنشارك معكم مع شحال من نوبه الاخت، الكيك اليومي العادي اللي كيف ما شفتوا هنا اختي انا درت فيه البيض، درت كنت صايبات حفصة واحد شنو سميتهم دوك les macarons les châteaux اللي منو الصفر، كان بقى لي صافي غير خليها صافي، وكان بقى لي داك الصفر جبت عليهم هنا غير جوج بيضات اختي، هما في المجموع كتاخدي 4 ديال البيضات، كاس ديال دانون، كاس كيف ما قلت لك اختي هانتي نعاودهم معك، كاس ديال دانون، 4 ديال البيضات، كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت، كتاخدي ال vanille. خديت اختي واحد الليمونه اللي حكيتها عصرتها صافي هكا، خديت اختي الطحين كيف ما مشى فايته الكيك اليومي العادي، الكيك اليومي العادي خديت الطحين كيف ما كان فايته كنشارك معكم، يعني على حسب الطحين الا كان كيشرب نتوما كتعرفوا الكمية ديالو. خديت اختي جوج الخمارات، هذا هو الكيك اللي كنصايب انا ديال الليمون هذه، ولكن كيجي واحد المذاق زوين بزاف. غير هي الا كان الليمون ناشف كتاخذوا جوج ليمونات باش كيعطيكم ديك الكمية ديال الليمون كتعطيك كثيرة. صافي بقيت كنخدمو كيف ما قلت لكم قبل، كندير انايا شنو سميتو الزيت كندخلو مع الخدمة، انا كنخدم كندخلو فيها. واحد الاخت عاوتاني كانت قالت لي راه حتى سنيده، حتى هي جربتها زوينة بزاف، كانت قالت لي حتى سنيده بديت تخوي شوية شوية مع البيض، حتى هي راه كيجي الكيك ديالها زوين، وجربتها والله الا الله يعطيكم الصحة وصدقات زوينة. انا هذه هكا صافي كيف ما شفتوا ال moule كي كنشارك معكم دائما البنات، كندير الزيت والطحين نيشان باش ما كتغبر لك لا دنيا لا لافابو لا حتى شي حاجة، كنديرهم اختي نيشان كندهنهم بحال ما هكا كنخوي. الطريقة ديال الطياب راني فايته مشاركة معكم شحال من نوبه، دابا غادي نشاركها معكم اختي. كندير الحرارة كيف ما كتشوفوا كنديرها على 150. انا عندي الفران اختي عندي ايتيمات. بالنسبة اللي عندها الفران ديال الضو، عندي ايتيمات، درت الحرارة 150 اختي، شعلت غير من التحت صافي. وكندير ديك المقله الدايرة، انا نوريها لكم نيت في الفيديو. كندير المقله الدايرة من التحت وكندير ديك المربع، عاد كنحطو هكا باش الكيك ما كتعواج لكم ما حتى شي حاجة، وكنخشيها في الفران بارد، يعني ما كنحتاجش اختي لا نسخن لا الفران لا والو. كيف ما شفتوا الحرارة 150، كنشعل غير من التحت. العبار ديال الساعة كندير على النيشان، يعني ما كنتحكمش في هكا العبار هنا اختي صافي. راه كيف ما قلت لكم كنا معاونين فيها. هنا ضحى شدات ديك البصله قطعتها، قالت لي ماما انا غنصايب الرفيسه اليوم، قلت لها صافي زيدها بنتي. شدات ديك البصله قطعتها بحال ما هكا، درنا العطريه. الرفيسه راه فايته مشاركاها معكم مضبوطة اختي، مضبوطة مضبوطة رفيسه، يعني راه فايته مشاركة معكم. هذا اختي راس الحانوت كاين في بيم، زوين بزاف. راه كاينه ديك شنو سميتها المروزيه، وكاين راس الحانوت. هذا اختي راس الحانوت الا مشيتو لبيم. بالنسبة للرفيسه وداكشي كيجيبها غزاله اختي، كيجيبها غزاله والله الا كيجيبها غزاله، كتجي زوينة، كتجي ما شاء الله زوينة صافي. هنا اختي كيف ما شفتوا خليت على ما طيبنا دوك الرغيفه، كملتها مسحت البلاصة ديالتها قبل من الغدا نيت باش نقصها عليا الروينه. كيف ما كتعرفوا راه الشغل اختي ما كيساليش الحمد لله وصافي، غير كنقصوا شي فين كيجي شي. مسحت اختي ديك البلاصة فين كنا طيبنا الرغيفه، مسحت الفرن حتى هو طاحت لي فيه شي ديال هكا، كتعرفوا ملي كتبداو طيبوا راه ضروري شي حاجة كتبدا طيح. مسحتهم اختي صافي، وغادي نسقي لهم الغديوه ديالتنا هكا الحمد لله. اتي عمرتو في البراد، غنخوي غير داك البريريت الصغير وغادي نحطو الحمد لله، نقولوا اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال صافي. وهي في حقها في هاد الوقيته ديال البرد والله الا ما كينفع غير هادشي هذا السخون. عندك بحال الرفيسه بحال شنو سميتها، كنت شاركتها معكم داك النهار، واحد مدهوصه كنصايبها نيت ديال السميده، كتجي زوينة مرسيطه الكحيله داكشي. بالنسبة للبرد والله الا هكا زوينة. كانت الوالدة الله يرحمها كديرها لنا بزاف، كدير فيها فليو، كدير فيها الزعتر، كدير فيها المرسيطه والكحيله صافي. وكتعجنهم هكا ديك السميده، كتبسبسها بالطحين وكطحن داكشي، كتبسبسها بالزيت وكطحن داكشي كامل وكديرها. والله الا يا اختي كتجي واحد دهوصه كتجي معتبره. انا اختي كيف ما شفتوا ما كاين لا رفيسه بريستيج لا حتى شي حاجة، رفيسه بلديه بالطحين ديال الزرع وداكشي. سقيتها اختي في القصريه، درت اختي كيف ما قلت لكم براد عمرتو كبير، خويت غداك الصغير تما اللي بغا يدوز بها. الكيك ها هي اختي راه باقا في الفران، خليتها كطيب على ما غنعطي لهم يتغداو. عاد نوض اختي نكملوا الحمد لله وصافي، نقولوا اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. هادشي اختي اللي كاين والله، راه هاد الفيديو راه ما فيها اختي لا زواق لا نفاق لا حتى شي حاجة، يعني كيف ما كتعرفوا اختكم فاطمة زهره كتشارك معكم الفيديو كيف ما هو اختي، راه ما كاين ما احسن من حاجة بسيطة. والحمد لله كيف ما كنقولوا دائما غير كنقادو هكا وما شاء الله، راه العيالات المغربيات راه كلهم هكا في ديورهم ما شاء الله عليكم وصافي. صافي اختي حيد داكشي، داك الطبيصل تما كاين خليته ما بغيتش نسقيها كاملة، قلت باش ما تبقاليش في القصعه هكا طيع ولا شي حاجة، من الاحسن تبقى المرقه بوحديتها والفتات بوحديتو صافي. اختي حطيتهم تما. الماعن كيف ما شفتوا هكا الماكينة ملي كنكون مدروكه كنبقى نجمع فيها اختي، جمعت الماعن كاملين هكا خشيتهم في الماكينة. اللي غتغسلوا باليد غيتغسلوا باليد، يعني كل حاجة كيف كدير. هادي شنو سميتو، واحد الاخت قالت لي على ال produit ديال الماكينة ديال، على قلت الله اكبر كبيرة. هانتي اختي غيكمل غير الاذان ونتلاقاو. صافي اختي كيف ما قلت لكم انا داك ال produit اللي كندير الماكينة راه هو اللي كناخذ من بيما اختي، زوين كيخرج الماعن زوينين. ومازال غنشارك معكم واحد الحيلة اللي كتخرج الماعن زوين، ما كتبقاش ديك البيوضه في الماكينة، ديك اللي كتخرجوا الكيسان كيبقى فيهم واحد البيوضه شاحبين وداكشي. انا غنشاركها معكم غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنديرها هكا في الماكينة كتبقى اختي كتعطي واحد اللمعة اللي زوينة هكا، ما كيخليو لا ما كيخليش كاع ديك البيوضه. بالنسبة لي ما كتخرج ليهاش، اللي ما كيخرجوا لهاش الماعن كتبقى واحد الشهوبيه فيهم. انا غدا ان شاء الله غنشاركها معكم اختي في الفيديو. صافي اختي بحال ما هكا غادي نكمل هادوك المعينات، غادي ندوز اختي الحمد لله اللي نطلبوا صحتنا يا ربي ويحفظنا الله وليداتنا. وهكا الحمد لله يا اختي خرجوا النتائج نهار السبت، ولكن سمحوا لي انا البنات راه بنتي ما مشاتش نهار السبت، صبحات ناعسه حفصة والله الا صبحات ناعسه. قولوا لي اختي شكون بحالي حتى هو وما بحال هكا اللي نهار السبت واش خديتو النتائج ولا لا. انا اختي بنتي صبحات ناعسه حتى ضربات ديك 12 بحال هكا، قالت لي ويلي يا ماما راه اليوم النتيجة. قلت لها صافي اللي عطا الله هو هذا. عارفين المدرسة ديال الحكومة ماشي بحال ال privé، كانوا قبل في ال privé كانوا كيجيبها لنا transport ديال المدرسة، دابا هكا في الحكومة ماشي بحال. قالت لي يا ماما راني نسيتها يا اختي، قولي واش نتوما نسيتو النتيجة ولا غير حنا. الله ينجح وليداتكم ووليداتنا يا ربي، الله يفرحني ببنياتي باش ما بغيتو حتى نتوما ان شاء الله الرحمن الرحيم يفرحوكم به سيدي ربي. صافي اختي كيف ما كتعرفوا هنا نهار الرفيسه راه ما كيفك غا جافيل، والله الا غا جافيل اللي كيفكني انا نهار الرفيسه. درت اختي جافيل ودرت ثاني كروه. صافي اختي دوزت هكا الحمد لله الحمد لله، والله الا الحمد لله. هذيك الطاسه اللي حطاها تما كاين شي شوية ديال البخور حتى كملت، ما بغيتش نشارك معكم هذا كاملين. هذا اختي اللي كنوري لكم راه خطير خطير خطير، غير خذوه الثمن ديالو زوين جد اقتصادي. هنا اختي الكيك كيف ما شفتوا راه ما كتلصقش بديك الحيلة اللي درت معكم، كتخلطوا الطحين والزيت كامل دقه وحده وكديروه. الا وصلتوا اختي حتى لهنا ما تنساوش اختكم فاطمة زهره بواحد ال commentaire اللي كتخليو لي، الله يكبر بكم كيف ما كتكبروا بيا، الله يخطيكم عليا، الله يعطيكم صحتكم. ب les likes ما تنساوش اختكم فاطمة زهره. وهادشي اللي غنقول لكم يعني ما شاء الله وصافي. والكيكه اختي جربوها، راه الكيك اليومي انا غير السر اللي كنزيد ليها كيف ما قلت لكم، الزيت كنبدا كنخدمو مع ما كنديروش دقه واحدة، كنبقى غاده به شوية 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 بحال ما هكا حتى كيدخل فهمتي، بحال داك الزيت هو اللي كيعطيها هاد الطلوعيه، كتجي طالعه وكتجي مفشفشه وزوينه. والله الا اختي كيف ما كتشوفوا هكا الكيك اليومي الاقتصادي ما زوقتهاش اختي، ما حتى شي حاجة غنخليها، غادي نقطعها معكم بحال ما هكا تشوفوها، ويعني كيف ما هكا غنخليها حتى الغدا ان شاء الله الرحمن. الا بغاوها في العشية ما نكذبش لكم البنات نقول لكم غندير العشاء ولا شي حاجة، ما غندير لا عشاء لا والو. كاسكروط الا جاهم الجوع ولا لا شي ديال ال dessert وشي ديال دانون ولا شي حاجة، الحمد لله اللهم ادمها نعمه وحفظها مزال. هذا الشيء اختي اللي قسم الله، ما نكذب لك نقول لك راه غندير العشاء ولا هادي، هادشي اللي كاين يا اختي. لو وصلتوا كيف ما قلت لكم هنا حتى لهنا ما تنساوش خصكم فاطمة زهره. شوف لي الكيك كيف كيجي، راه كيجي خطير وكيجي زوين، وكيف ما شفتوا انا قلبتها وهي مازال سخونة، راه ما كتفرسس ما كطيح ما حتى شي حاجة. ولا غدا هذه لباست لا غدا في الصباح كي كيصبح فيها واحد المذاق. بغيتو تزينوها نتوما بال confiture ديال المشماش والكوك زينوها، انا اختي ما زينتها بوالو، خليتها هكا، بغينا ديك نسمه هكذاك.